أغرب وسائل خداع عند الحيوانات: واحد، الأخطبوط المقلد يقدر يغير شكله ولونه لدرجة يقلد أسماك سامة أو حتى ثعابين بحر حتى يخوف الأعداء. اثنين، سمكة الصياد عندها زائدة مضيئة فوق رأسها تستعملها كطعم، تخلي الأسماك تقرب وبسرعة تبتلعها. ثلاثة، فراشة عين البومة أجنحتها مرسوم عليها شكل عيون كبيرة تخليها تبين كأنها بومة تخوف أي حشرة أو طائر صغير.